Good morning my students. How are you? أهلا بكم يا سادس في مدرسة إنسان. Today is Tuesday. Today we will answer the questions and read paragraph. But now open your activity book, page number 8. We have the last question here in this page and we will answer this question. Okay, look at here. يحكي لنا what would you like to eat or drink? Write 4 sentences. مثلا شو انت بتحكي I would like. حكينا هذيك المرة yesterday we talked about what you أو I would بمعنى أنا أريد أو هي تريد. Okay? Would you هل تريد. Okay? Look at here. يحكي لنا write 4 sentences. I would like. We have مثلا عندنا we have 1 2 3 and 4. مثلا ممكن انت تيجي تحكي لي يا مس I would like a glass of water or a cup of coffee. مثلا تحكي لي I would like a cup of coffee. ممكن كمان يا سادس تحكوا لي مثلا يا مس I would like a roast chicken. كون جوعان تحكي لي I would like a roast دجاجنا شوية chicken. Okay. Another sentence I would like مثلا هاي ممكن روست تشيكن ايت كاب اوف كافي اللي هي عباره عن الدرينك اللي انت بتشربه بينما روست تشيكن اللي هي انت بتاكله. ممكن كمان تحكي لي يا مس I would like a sandwich. مثلا I would like a dish of ice cream. Okay. This is answer about this question or this question. Okay. Yes, this. Now we have here. يحكي لنا read and choose. بدك تقرأ وتختار. عندنا A B C. عندنا 1 2 3. But one we have A B C اللي هي choose اللي هي عدة خيارات. انت بدك تختار الشيء الصح بالاعتماد على الشيء اللي احنا اخذناه والشيء اللي احنا فاهمينه المفروض فاهمينه. Look at here. بيحكي لنا question number 1. You are a waiter. يعني بيحكي لنا انت person. A customer is looking at the menu. اللي هو الزبون بيطلع على المنيو. المنيو اللي هي قائمة الطعام. You say انت لازم تحكي. هل بتحكي order sir هيك مباشرة بتحكي له order sir طلبك سيدي ولا بتحكي له are you ready to order sir هل أنت جاهز يا سيدي للطلب ولا بتحكي له I would like to see you أنا أريد أن أراك sir. فإيش بتلاقوا الإجابة الصح؟ بتلاقوا الإجابة الصح اللي هي are you ready to order sir. are you ready to order sir يعني عندنا اللي هي عندنا page number 9 question number 1 اللي هي صفحة 9. السؤال الأول عندنا we have 1 we have 2 and we have 3 and we have multiple choice. عندنا عدة خيارات. عندنا أول شيء بيحكي لنا are you ready to order sir اللي هي A1 with B اللي هي بتحطوا عليها دائرة. Are you ready to order sir؟ هل أنت جاهز للطلب يا سيدي؟ Look at number 2. يحكي لنا you and your friend are going home. Ask him how he likes to go there. يعني أنت وصديقك بدكم تروحوا على البيت. بدك تسأله how he likes to go there. شو الطريقة اللي بده يروح فيها؟ مثلا ممكن تحكي له Would you like to walk home or take a taxi؟ هل تريد إنه تروح على البيت مشيا سيرا على أقدام walk معناته مشي or take a taxi أو تاخذ تاكسي. عندنا B which bus do we take to school؟ يعني أي باص إحنا إيش
رح ناخذه لنروح على المدرسة. طب هم ما بدهم يروحوا على المدرسة، هم بدهم يروحوا وين؟ بدهم يروحوا على البيت، معناته هون الإجابة رح تكون غلط لو جاوبتوا لي بي. C. How was the math test today? How was the math test today؟ يعني معناها إنه كيف كان امتحان اليوم الرياضيات؟ هل دخلوا بالتكست اللي عندنا؟ دخلوا بالنص؟ هم بدهم كيف الطريقة اللي بدهم يروحوا فيها. بدي يسألوا، معناته إيش كانت الإجابة الصح؟ Would you like to walk home or take a taxi؟ معناته with A. يعني بدي يحكي له هل تريد إنه تروح على البيت مشيا على الأقدام ولا بدك تاخذ تاكسي؟ معناته هاي بتلاقوا اللي هي أنسب إجابة. Number 3. Look at here. We have mother and son. Your mother wants to know if you like to study or watch TV. She says, do you like studying? Would you prefer to study or watch TV now? Did you do your homework? يعني بيحكي لك your mother اللي هي أمك wants to know ترغب إنها تعرف if you like to study or watch TV. يعني بدها تشوف هل إنه أنت بتفضل الدراسة ولا إنك تتفرج على التلفزيون. حكينا معنى تفضيل prefer صح؟ فإيش راح تحكي له؟ Do you like studying؟ هل إنه أنت بتحب الدراسة؟ ولا would you prefer to study or watch TV now؟ يعني بمعنى هل إنه بتفضل الدراسة ولا إنه تتفرج على التلفزيون؟ Number C. Did you do your homework؟ هل أنت أديت واجباتك البيتية؟ يعني عملت واجبك البيتي؟ فإيش راح تكون أنسب إجابة يا سادس؟ راح تكون أنسب إجابة اللي هي would you prefer to study or watch TV now؟ معناته number 3 will be. Okay. يحكي لنا look at the pictures and write sentences. يعني بدنا نطلع على الصور. عندنا 8 pictures and we will talk about I prefer. يعني I prefer بمعنى يا سادس when I talk about I prefer بمعنى أنا أتحدث أنا أفضل. I prefer بمعنى أنا أفضل. أوكي. يعني بفضل إشي عن إشي. بفضل مثلا إنه الملك عن الشاي. I prefer milk to tea. أوكي. Look at here. طلع عندنا أول وحدة عندنا تي وملك. بدك تفضل إشي عن إشي، فإيش بتحكي مثلا؟ هم شو حاكين؟ I prefer milk to tea. يعني بفضل الحليب عن الشاي. Look at here we have Arabic food and French food. اللي هي عندنا اللي هو الطعام العربي أو الطعام الفرنسي. أنت شو بتفضل؟ إيش بتكتب؟ اللي هي question number 2. Okay. We have 2 محطوطة عندك I، فأنت إيش بتكتب؟ prefer. اللي I prefer اللي هي أنا بفضل كمسحة اللي هي Arabic food to French food. Prefer Arabic food. Prefer Arabic food. To French food اللي هو الطعام الفرنسي. Okay. Look at number 3. عندنا هم باعتبار انه معتبرين يعني انه هاي مثلا التي والميلك 1، الارابيك فود والفرنش فود 2، اللي هي فيش اند تشيكن كمان عندنا 3، وبلاك جينز اور بلو جينز اللي هي نمبر 4. اوكي. look at here we have fish and chicken. انت شو بتفضل؟ مثلا تكتب لي I prefer انا افضل الدجاج chicken، للي بحب الدجاج بكتب chicken to fish، او تكتب لي اللي هي fish to chicken اللي بفضل السمك عن الدجاج. اوكي. look at number 4. number 4 بيحكي لنا blue jeans and
اللي هي بلاك جينز. we have black jeans اللي هي الجينز الاسود او الجينز الازرق. انت شو بتفضل؟ حسب انت شو بتحب. ممكن تكتب لي I prefer مثلا blue jeans to black jeans. اوكي؟ او ممكن تحكي لي يا مس انا بفضل الجينز الاسود ما بفضل الازرق، فشو بتحكي لي؟ I prefer black jeans to blue jeans. اوكي؟ ممكن تعكسهم. ماشي؟ Now يحكي لنا home. Look at here. We have text and we have questions. Okay? Look at here. بيحكي لنا read the text اللي هي open your pupil's book page number 11. طبعا هون يا سادس عندنا اللي هو عبارة عن تكست. هذا التكست يا سادس بيحكي لنا عن ايش؟ بيحكي لنا اللي هو عن طريق اللي هو مطعم موجود على الهاي واي، على الطريق السريع اللي هو الطريق اللي بيجوا منه ناس كثير. اوكي؟ وهذا المطعم انه شو بيقدم؟ اوكي؟ to talk about restaurant. restaurant اللي هي معناها حكينا انه مطعم، صح؟ حكينا عنها انها مطعم. Okay. Okay. Look at here. I will read this text and I will put the vocabulary. راح أحط لك المعاني. Look at here. We have pictures and we have text. There is a very good restaurant on the new highway. It is one of the best in the city. It offers a special dinner every night. You can order chicken, roast beef, or seafood. You can also get a salad, dessert, and a soft drink with the dinner. The meat at this restaurant is very good. Each customer tells the waiter how he wants his meat, rare, medium, or well done. People prefer this place because the service is fast and the meals are not very expensive. طلعوا شرحها. يحكي لنا there is a very good restaurant on the new highway. هنالك مطعم جيد جدا اللي هو على الطريق السريع الجديد. It is one of the best in the city. إنه من إحدى أفضل المطاعم بالمدينة. It offers a special dinners every night. وهناك عروض للعشاء كل ليلة. Every night كل ليلة. You can order بإمكانك إنك تطلب اللي هي عبارة عن you can order chicken, roast, beef or seafood. You can استطعتك إنك تطلب اللي هي chicken حكينا الدجاج، roast beef اللي هي اللحمة المشوية or seafood اللي هي مأكولات البحرية. You can also get a salad, desserts and a soft drink. يعني حكانا بإمكانك إنك تستطيع كمان تطلب اللي get أو تحصل a salad اللي هي السلطة، dessert اللي هي الحلوى and a soft drink اللي هي المشروبات زي like الميلك والكافي والتي وهاي الشغلات، وممكن الجوز عصائر. with the dinner ممكن إنك هاي تطلبها كلها من خلال العشاء. The meat at this restaurant is very good. بيحكي لنا إنه اللحمة بهاي المطعم إنه كثير جيدة. Each customer tells the waiter how he wants his meat. يعني كل زبون بيحكي للجرسون كيف بده يكون اللحمة، كيف بيرغب فيها. هل هي رير يعني مستوية، كيف بدي أحكي لكم؟ رير اللي هي عبارة عن نص استواء، يعني مش مستوية كاملة، أوكي؟ واللي هي ميديوم اللي هي عبارة عن نص. الرير اللي هي عبارة عن مشوية قليلا، والميديوم اللي هي مستوية يعني نص استواء، واللي هي آخر إشي الويل دان يعني معمولة صح مستوية كثير. أوكي؟
People prefer this place because the service is fast and the meals are not very expensive. يعني الناس بيفضلوا، حكينا prefer يفضل، الناس بيفضلوا هذا المكان this place because the service. ليش؟ لأنه الخدمات فيها is fast يعني سريعة and the meals are not very expensive. وكمان اللي هي عبارة عن الوجبات مش غالية are not very expensive يعني ليست غالية كثيرا. Okay, we have true and false. We will answer these. بس بالأول بدي أكتب لكم اللي هو إيش المصطلحات. عندنا اللي هي هاي واي، طبعا هاي يا سادس بدها تكون عندك على الدفتر مكتوبة اللي هي نسخ يعني، والأسئلة تحتيها كمان موجودات عندك اللي هي عبارة كمان نسخ على الدفتر. أوكي، وهذول المعاني هاي واي اللي هي طريق سريع، أوفر اللي هي عرض. We have special اللي هي خاص. We have soft drink اللي هي مشروبات. حكينا ممكن حليب، ممكن شاي، ممكن اورنج جوس باشكالها. soft drink. We have customer اللي هي عبارة عن الزبون. Okay, and we have service اللي هي الخدمات. service خدمات. ممكن كمان rare يعني rare اللي هي مشوية قليلا. وممكن كمان يا سادس تكون medium اللي هي احنا حكينا ايش؟ انه تكون نص استواء. وممكن كمان يا سادس انه تكون expensive. حكينا expensive اللي هي غالي، وعكسها حكينا يا سادس اذا بتتذكروا حكينا عكسها الاوبزيت لها اللي هي عباره عن cheap. expensive غالي وcheap رخص. اوكي، look at here we have true and false. The restaurant doesn't offer special meals. هل هو المطعم ما بيقدم عروض خاصة للوجبات؟ ايش اجابتها راح تكون؟ راح تكون false. ليش؟ لأنه بيقدم عروض خاصة كل ليلة حكينا. The dessert comes with dinner. هل هي الحلويات تكون مع العشاء؟ Yes, because you can order it. يعني بإمكانك إنك تطلبها. معناته true. We have number 3. Waiters cook the meat as customer like. اللي هو الويتر cook the meat يعني إنه الجرسون بيطبخ اللحمة as a customer like يعني زي ما بحب اللي هو الكاستمر الزبون. صح ولا خطأ؟ true or false؟ ايش ممكن نجاوبها؟ هل انه الجرسون هو اللي بيطبخ اللي هي اللحمه as customer like؟ هي اوكي زي ما بده الزبون انه بيعملها، بس مش هو، مش الويتر. هون مش الويتر، لانه طلعوا شو حكالنا. Each customer tells the waiter how he wants his meal. هو بيخبر الجرسون، بس الجرسون ما بيطبخها. هون بيحكي لك waiters cook. هل الجرسون اللي بيطبخ؟ الجرسون بيجيب طلبات بس مين اللي بيطبخ؟ اللي هو الكوكر، اللي هو الطباخ. فهون ايش بنحط 3 false. Number 4. The service in this restaurant is slow. هل هي بطيئة؟ هي slow. هل هي كانت الخدمات بطيئة ولا سريعة؟ slow. بطيئة. هل هي كانت الخدمات سريعة ولا بطيئة؟ كانت very fast. معناته ايش؟ false. And we have number 5. The meals are cheap. اللي هي meals. اوكي. هل هي الميلز كانت cheap؟ هل هي الوجبات كانت رخيصة؟ Yes. Because حكانا they are not very expensive. وهاي كانت حصتنا اليوم يا سادس. بتمنى لكم إن شاء الله إنه يوم منيح يكون لكم، وبتمنى تبعثوا لي آرائكم واقتراحاتكم وأي استفسار لنا.